السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في القناة ديالي. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم مشترياتي لعيد ميلاد بنتي اللي قرب ان شاء الله، وكلها خديتها من موقع تيمو. خليكم معايا، غادي نبداو على بركة الله. غادي نشارك معكم اول حاجة اللي هي هاد les tickets اللي كيجيو في القريعات هكا ديال الماء. كيف هي اختارت ال thème ديال ستيتش، donc خديت ليها كلشي ستيتش. كذلك خديت ليها هادو، هادي كيجي فيها les ballons على هاد الشكل ديال ستيتش باشكال مختلفة صراحة، وكيجي فيها حتى ديال happy birthday هنايا، وكاين بالونات في الوان، في ال rose، في هاد الباج. انا غادي نخلي لكم كل منتج غادي نخليه لكم من الفوق في الصورة مع الاثمنه. خديت ليها الرقم 7، هذه ديال اللي كتجي في الكاطو، حتى هي فيها happy birthday. خديت ليها les invitations اللي غادي تعطي الاصدقاء ديالها، كتجي على هذا الشكل هذا. خديت pack ديال les sachets في اشكال مختلفة، هما كيجيو فيه 10 في ال pack. خديت ليها الرقم الشميعه فيها رقم 7، حتى هي ستيتش. هذا الكادر ديال الصور باش هكا تاخذ صور مع الاصدقاء ديالها. وما نسيتش انني نشري ليها la robe حتى هي، وصراحة la qualité ديالها زوينة، توب زوين، اللي هي هذه حتى هي ستيتش. خديت ليها ال bandeau فيه حتى هو happy birthday، وخديت ليها هاد القبيطات، تختار هي ديك الساعة شنو بغات دير. وهادو هما المشتريات اللي خديت، وصراحة كلشي وصلني مزيان الحمد لله. ومازال كنتسنى ان شاء الله حوايج اخرين ان شاء الله غادي يوصلوني، اللي غادي نشاركهم معكم. وكذلك نشارك معكم ان شاء الله اليوم ديال عيد الميلاد ديال بنتي ان شاء الله باذن الله. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والاشتراك باش تشجعوني نكمل ونشارك معكم افكار جديدة ان شاء الله.